السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي خالد محمد، وإن شاء الله في الفيديو ده هنغطي مع بعض تالت كيس ستادي في ال ERD. The problem is stated as follows: A database for a banking system is used to control withdrawal, deposit and loan transactions with customers. لنا قاعدة بيانات لبنك، نظام بنكي، وفيه أنا بستخدم الداتابيس دي عشان أعمل أتحكم في ال withdrawal, deposit وال loan transactions، في السحب والإيداع والقروض البنكية للعملاء. Banks which use this system have many branches، والبنوك اللي بتستخدم السيستم ده ليها أكتر من فرع. Each branch has a unique name, unique address and phone number، وكل فرع ليه اسم unique، ليه unique address، ليه اسم ما بيكررش، ليه unique address برضو وحيد، وفون. The system stores information about customers as unique customer ID, name, address and phone. والسيستم ده لما بيجي يخزن المعلومات بتاعة العملاء بيخزن البيانات ديت، بيخزن الاي دي بتاع الكاستمر ده unique، وليه نيم، ادرس، عنوانه، اسمه، والفون نمبر بتاعه، تليفون. Each customer has one account identified by unique account number، وكل كاستمر ليه حساب وحيد بس. الحساب ده ليه identifier، حاجة اسمها account number، amount، last transaction date، والحساب بتاع العميل ده بيبقى ليه رقم، بيبقى ليه amount فيه كم الفلوس اللي فيه قد ايه، واخر transaction اتعمل فيه، اخر transaction date، اخر transaction اتعمل على الحساب ده. اللي بيتخزن في الترانزاكشن هو الديت والمونث والير. The system records transaction number, transaction type, transaction date, transaction amount and time. والسيستم بتاعنا بيسجل رقم الترانزاكشن، نوع الترانزاكشن، الديت بتاع الترانزاكشن، والاماونت and time، وكمية الترانزاكشن كانت قد ايه، والوقت اللي عمل فيه الترانزاكشن ده. The system records the branch name where the transaction occurred. يقول لك ده السيستم كمان بيسجل الفرع اللي تم فيه الترانزاكشن ده. A customer can make any type of transactions, withdrawal or deposit, from any branch of the bank. يقول لك إن الكاستمر ده ممكن يعمل أي نوع من transaction، سواء كانت withdrawal أو deposit، من أي فرع من البنك ده. أول حاجة محتاجين نحددها في الكيس ستادي ديت هي الانتيتيز اللي موجودة في السيستم بتاعنا، وأولا the most obvious one هي البرانش. نقول ده البرانش as an entity بيتكون من اليونيك نيم، ليه name، ليه address، وليه phone. وهنا لو كان guaranteed ان النيم هو يونيك، مفيش فرع تاني ليه نفس الاسم ومش بنال، فاحنا ممكن نستخدمه كبرايمري كي، او عشان يكون في السيف سايد ممكن نزود اتريبيوت زيادة نقول عليه هو الاي دي بتاع البرانش to be able to uniquely identify branch عن التاني. تاني حاجة هي الانفورميشن، تاني entity هي الانفورميشن about the customers. عندنا الكاستمر الواحد as an entity بيتكون من unique ID، name، address و phone. تاني ان الادرس الاي دي overall ممكن نستخدمه to uniquely identify the customer. وفي هنا عندنا account entity بتتكون من ايه؟ بتتكون من number، بتتكون من amount و last transaction date. رابع entity موجودة في السيستم هي البرانش، transaction
transaction بيتكون من ايه؟ بيتكون من type of transaction date amount و time. date amount و time. خلينا نضيف attribute زيادة to be able to uniquely identify it's already there by the way. transaction number فدي number. وتقريبا احنا كده خلصنا transaction as an entity. خلينا دلوقتي نبتدي نحدد relationship between الانتيتيز ديت وبعض. ايه طبيعة relationships ديت؟ مبدئيا احنا عندنا relation between الكاستمر والاكونت stated في البوينت نمبر 4. each customer has one account. ممكن نقول الاكونت الواحد ملهوش غير كاستمر واحد بس، فهي one to one relationship. الريليشن التانية هنلاقيها في البوينت رقم 5 and the system records the branch name where the transaction occurred. هنا بيقول لنا ده البرانش الواحد بيعمل ريكورد للترانزاكشنز اللي تمت عنده. ففي هنا relationship between a transaction branch. البرانش الواحد بيتم عنده أكتر من transaction فهي تبقى one to many. والريليشن الأخيرة موجودة في الستيتمنت الثابتة. بيقول لك a customer can make any type of transactions. يعني transaction يعني الكاستمر الواحد ممكن يعمل أكتر من transaction. فهنا أي في one to many relationship. ودلوقتي بعد ما حددنا الانتيتيز والاتريبيوتس بتاعتها بتاع كل واحدة من الانتيتيز ديت وحددنا طبيعة الريليشن بين الانتيتيز وبعضيها، خلينا نبتدي نرسم الدايجرام بتاعنا. بما ان احنا عندنا 4 entities 1 2 3 4. الانتيتي الاولانية هي الكاستمر. الانتيتي ديت ليها mainly 4 attributes. عندنا ال ID، عندنا الايميل، عندنا الادرس، وعندنا الفون، وعندنا اللاين كونكتورز. between الانتيتيز ديت الاتريبيوتس والانتيتي بتاعتها. انا بعمل كوبي اند بيست بس لللاين كونكتور ده. كده عندنا الاكونت entity mainly ليها attributes 3 2 وادي التالت وادي الكونكتورز بتوعه. وادي التاني وادي التالت. الاتريبيوت الاولاني هو النمبر، الاتريبيوت التاني هو الاماونت، الاتريبيوت التالت هو last transaction date. كده شوية ممتاز. احنا عارفين هنا ان الاكونت النمبر بتاعه هو primary key، الكاستمر الاي دي بتاعه هو primary key. الانتيتي التالتة هي البرانش، والبرانش عندنا mainly 4 entities 1 2 3 و4. عندنا أول واحد هو ال ID ده primary key، phone بتاع البرانش، النيم
بتاع البرانش والادرس بتاع البرانش وادي اللاين كونكتورز. نوصل الاتريبيوت الانتيتي بتاعته. واخر انتيتي خالص هي transaction، و transaction mainly لها 5 attributes: 1 2 3 4 5 namely time, amount, date, type و number. هنا في number هنا هو primary key. هنوصل connectors نسينا واحدة. لا منساش كده مظبوط. هنا ادي 4 entities already جاهزين. نبتدي نحدد بقى relation ما بين الانتيتي والتانية. مين اللي احنا عندنا ما بين البرانش والترانزاكشن هي 1 to many. ادي 1 ادي الماني. between الكاستمر والاكونت هي 1 to 1 relationship. ادي 1 ادي ال 1 التانية. between الكاستمر والترانزاكشن هي 1 to many. ادي 1 وادي الماني. and that's it. If you have any comments or feedback, write them down below or send me on my email. Thank you.